Karadeniz. ما ضل غير المزارعين ما انفضحنا قدامهم. قعدت مكاني. Çalamadım gitti sürmenle havasını. Oy çalamadım gitti sürmenle havasını. Bu yılda yemedim senin tavasını. Gel yanıma yanıma gidelim yalı yalı. Bu yılda yemedim senin tavasını. Gel yanıma yanıma gidelim yalı yalı. Sürmenle yolunuza, diller bize tuzak. Sürmenle yolunuza, diller bize tuzak. Bu yılda köyümüzde ne torunlar olacak. Gel yanıma yanıma, gidelim yalı yalı. Bu yılda köyümüzde ne torunlar olacak. Gel yanıma yanıma, gidelim yalı yalı. Yarım gitti ormana, o İslandı İslandı. Yarım gitti ormana, o İslandı İslandı. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı. Gel yanıma yanıma gidelim yalı yalı. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı. Gel yanıma yanıma gidelim yalı yalı. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı. Gel yanıma yanıma gidelim yalı yalı. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı. Gel yanıma yanıma gidelim yalı yalı. اوه نفس. مقطفين كل الشاي. طلع طاهر، ما خلوا لكم شاي لحتى تقطفوه. كيف يعني نفس الشاي اللي بنشربه؟ أيوة هذا هو الشاي. شفتي الشاي اللي نحن بنشربه؟ بيجوا لهون لحتى يقطفوه. السلام عليكم، يعطيكم العافية. الله يقويكم. الله يسلمك. يلا لشوف، روحوا اطلعوا على تلة الشاي المقطوف هنيك. اتدحرجوا من فوق. ولك شو هالحكي هاد؟ شوفوا شو عم بيعلم الأولاد. يلا روحوا العبوا. دير بالك عجلان منيح ماشي. تعلمت من زوجك كيف بيحكوا هون مع الأولاد الصغار. صايرة عم تشبهي كناين البحر الأسود ها؟ يلا. أختي نوران، لو سمحتي أعطينا هالشال اللي على كتافك. إيه ها، وهلأ صرتي كأنك عروس ورايحة على بيتها. ما لازم حدا يشوفك، أكيد رجال ولفيدات عم يدوروا علينا. أنتِ ما بتشبهي كناين البحر الأسود وبس، صرتي وحدة من هدول الكناين. السلام عليكم، شلونك خال؟
وعليكم السلام. أهلين مصطفى. أهلين، يعطيكم العافية. الله يعافيك. طاهر، شو هذا ابني؟ سمعنا انك تجوزت مرة غريبة وعندها صبي، بس ما قالوا عندها بنت كمان، ولك حلوة بحقك. هي البنت مو بنتي، وحتى لو كانت هيك ايه ما تقصر. انت شو اللي مضايقك بالقصة؟ ليكونوا أولادنا عم ياكلوا ويشربوا على حسابكم، احكي لشوف. خالتي ليمان قولي لي شو كنتي عم تحكي هلا؟ والله ما سمعتك ابنه. خال اسمع، أنت قايل للوالدة إنه إذا نوينا نبيع حقل الشاي نخبرك بالأول، كم دنم ناوي تشتري؟ راسك المرفوع هاد شايفتيه؟ بموت عليه يا نفس، بموت عليه. يلا بتعرفي نزار؟ لازم جيب شوية أغراض للبيت. ايه امي انتي فوتي لبين ما اجيب ادوية اختي. ماشي يا روحي. ولا هاد انت؟ طبعا، لكن مين؟ لك هالوسخ عم يخطف بنتي. وقف، ساعدوني يا ناس. يا ربي شو هالمصيبة. فيدات بك، لو تعرف شو اللي صار هلأ. شو في توركان خانم؟ ليكون مرجاني فيها شي؟ لا، نظر مراد الواطي خطفها بسيارته. الحقير خطف نظر؟ الله يوفقك يا ابني، رجع لي بنتي قبل ما يأذيها هالوسخ. انت ما تاكلي هم ابدا. اذا لمس شعره من راس نظر بمحيه، والله لاطلع بروحه لهالكلب. شو حلوة الطبيعة. حاسس انه الامور كتير منيحة. رح وديهم. مرحبا، كيفك؟ آسيا شوفي. واقفة مع طاهر بنت، مين هي؟ وين هالغيبة؟ إلنا زمان ما شفنا. اوه فيرجول اللي واقفة معه، هي بتموت على جوزك، انتبهي منها يا بنت. بربيك؟ ايه رح شعل حقل الشاي فيها. اذا ما سويتي فيها هالشي ما بتكوني سلفتي اصلا. قال تجوزت. ألف مبروك. ايه تجوزت. مرحبا، أنا نفس كاليلي. حضرتك مين؟ فيرجول. تشرفنا يا خانم. هلأ بعد إذنك جوزي لازمني. بشو لازمك؟ لازمني لأنه بدي أدفنك هون بين هالشتايل، فهمت؟ هدول مو شتايل، شجر اسمهم. ما في فرق، المهم فيهم. معقول بتغاري علي كل هالقد؟ عم تقولي مو لإلي ولا لغيري، بدفنه بالتراب وبرتاح.
الجو كتير حلو، يلا نتمشى. تعال. معناتها اتفقنا. على خير. نكون بخير خاطرك على خاطركم يا السلامة. خال. مع السلامة. أسية يلا يا مرة يلا. مصطفى طمني، بعتوها؟ ايه بعناها. يلا إذا خلصتوا شغل خلونا نمشي يلا. هي تركان شو بدها مني؟ قالوا نعم. الله ينتقم منكم يا سنية. ما بكفي روحتوا مرجانة، حلوا عنا. ولك ليش عم تحكي معي هيك؟ مراد خطف نظر بسيارته. شوفي حماتي. تركان شوفي احكي. حماتي وقعت من طولها، شو قلتي لها؟ مراد خطف بنتي نظر. رجعوا لي بنتي لهون بأسرع وقت قبل ما خطيبها يقتله. لك أي خطيب هاد؟ امتى خطبتوها وخطيبها مين بيكون؟ انت شو دخلك؟ فيدات خطيب بنتي شو دخلك؟ رجعوها بسرعة، خطيبها حلف يمين بده يقتله. رجعوا لي بنتي أحسنكم. عسية شو احكي؟ ولك مراد من شوي خطف خطيبته لفيدات. ومن وين بيعرف خطيبته للزفت؟ خطيبته نظر. ما بدي نظر تكون سلفتي بنوم. تمام يلا فاتح خدن على البيت يلا. وانت لوين رايح هلا؟ بيدات إذا لقى مراد قبلي رح تكون مصيبة يا أمي. وين رح تلاقيه؟ اللي بدور بلاقي مرت أخي، رح دور بلاقيه إن شاء الله بلاقيه. يلا لشوف. لك شو بدك من نفس؟ خود فاتح. شو فاتح؟ من دون مرتي ما بروح بنوب. يلا لشوف. بس امشي. طاهر فيك تشوفني المساء إذا مشتاق لي. بجوز ما أتحمل، أنا بورجيكي. طاهر أخي بجيب مراد وبجي، بوعدك ما تخاف أبداً. الله يحميكم. ورجيني التليفون. ليش طاهر شو بدك تعمل بتليفوني؟ مراد اللي بعت لك رسالة من شوي وبدي أقراها، هاتي لشوف. مراد ليش بده يبعت لي رسالة؟ بس نفس. نفس البنت ما عم تفيق. الدواء بيكون مانو أصلي. دواء؟ ايه كرمالي خدر نظر. طيب منيح معناها. قولك رح جن منك، لسه مخدرين البنت كمان ما بكفي خاطفينا. يعني شو منعمل؟ نترك البنت بين ايدين هالوحش؟ لوين أخدها؟ المرحومة أمه لعم مدحت عندها بيت قديم بالجبل هونيك. فضولي رح يموتني نفس. هذا المخطط عملتوه امبارح قبل مشوارنا على البحر ولا بعده؟ هاتي لشوف، جاوبيني نفس. بعده طاهر. انت خطفتني مو هيك؟ فورا بتفكني. مستحيل، الغبية اللي مثلك ما لازم تنفك. انت بلا عقل ولهيك حتضلي هون. انت اللي بلا عقل وغبي. فيدات رح يقتلك لانك خطفت له خطيبته. لك بتعرفي انه انت ما فيكي مخ بالمرة؟ راسك في جواته تبن. انت طلعتي وحدة حيوانة وما بتفهمي. لك يا غبية، معقول قبلتي تنخطبي لهالواطي فيدات؟ معقول قبلتي تلبسي محبسه للكلب بإصبعك نظر؟ كيف؟ فهميني كيف؟ ولك كيف؟ شو دخلك؟ يلا قلي، بنخطب لمين ما بدي وبتجوز مين ما بدي، انت شو دخلك؟ هذا هو اللي بدك اياه؟ ما عجبك غير هالقاتل؟ هو شنق مرجاني حتى لو مالك مصدقه. وكل هالاجرام اللي عمله مع نفس معقول مالك مصدقتيه؟ ايه بالمحكمة ما اثبتت عليه شيء وانتوا لساتكم مصدقينه. سأل حالك مين هو الغبي واللي بلا عقل؟ ولك مو معقول، ما كنت تقتنعي انك رح تتدمري يا مجنونة؟ خطبك ليحقق هدفه، بس مستحيل، ما رح اسمح لك تدمري حياتك بهيك جوازة. ليش ما تسمح لي ولا؟ ليش انت مين بتكون؟ كنت بالاول لا تسمح لاخوك طاهر ومرته نفس يعملوا باختي هيك، ولا تسمح لاخوك مصطفى يزت ابي بالحبوس. ولا رجوليتك بس علي؟ بورجيك بس لصير مرته لفيدات. هذا الواطي انت ما رح تصيري مرته. كوني واثقة اني مستحيل اسمح له لهالنجس يلمسك، مفهوم؟
ما في حدا يا بيك. العيلة كلها خطفت نظر يعني؟ يلا ولك متأكدين من كل اللي عمله بنفس نحن؟ فيدات إبليس بذاته، لا تخليه يضحك عليك ويقنعك إنه ملاك. ولك من كتر ما له إبليس قدر يطلع البشاعة اللي جوات أقرب الناس إلنا، وأنتي واحدة منهم على فكرة. لهلأ مالي عم صدق، عن جد ما عم صدق. من نظر بعتت لي موقعها. هي البنت ذكية كتير. استعجلوا يلا. مراد، ما رح فكك، انسي الموضوع لا يرجع لك عقلك بتضلي هون. لا تتعذب وتفكني لأنه فكيتهم لإيدي. وفيدات عارف وين أنا، جاي ومعه رجاله، فإذا فيك عقل بتروح قبل ما يجي. قبل ما يجي؟ بعتي له الموقع كمان؟ مو مشكلة، خلي هالواطي يجي، ووقتها رح تشوفي مين منا رح يقتل التاني. هو رح يقتلك. هلأ منشوف. هلا بشوف شو رح اعمل بهالواطي. طاهر اسمع لقلك، مراد ما بتعمل له شيء. شو نسيت انك خطفتني كمان؟ نفس ما خطفتك، انت اللي هربتي لعندي. لا مو صح. بلا صح، ركبتي بصندوق السيارة من ورا وهلأ كنيتك كليلي. فهميني شو اسمه هذا اللي أنا قلته. يلا فيدات كيف عرف هالمكان؟ كأنه خطف نسواني صار تقليد عندكم بالعائلة. طاهر كاليلي، لسانك ضبه يا عديم الشرف، مو ليكون عندك نسوان بالأول؟ طاهر اصحك. لا تكون فكرة خطفة لنظر طلعت منك انت يا نفس. لما سمعتي انه انخطبنا اكيد انعمت عيونك من الغيرة علي. فيدات رح اوصك يا كلب. هلا بتشوف شو رح اعمل باخوك هالواطي وقدام عيونك كمان يا طاهر. رح يكون المنظر حلو. جيبوا له الندل. اللي بيقرب خطوة بوصه. نصر، انت منيحة؟ ايه، وينه هالواطي؟ لما عرف انه انت جاي هرب فورا. بسرعة دوروا عليه.
ما مبين. واحد جبان. لأيمتى رح يقدر يضل هربان مني؟ إذا بتقرب على مراد بدفنك بأرضك فيدات. مو حابب أحكي بهاي الأمور قدام خطيبتي، ما تواخذني طاهر. يلا نمشي. نزار، ليكي هي غلطة بحياتك رح تكون. انتي رح تندمي. هاد رح يدمرك صدقيني. انتوا دمرتوا حياتنا ومشي الحال خلص. تعي. انت منيحة؟ ايه. امشي لنلاقي مراد. قال خاف وهرب، ما بصدق هذا الشيء. مراد! مراد! عم تسمعني؟ قوم! مراد! اصحى مراد! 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 لك أخي. مراد، انت منيح؟ لا تكون نظر عملت فيك هيك. هو اللي رح يقتلك. هلأ منشوف. ايه، انت جنيت على حالك. آخر شي بتذكره إني دخت. نظر ما سخيت فيك. كيف ما سخيت؟ ضربتني على راسي وعم تقولي ما سخيت فيني؟ هي وين؟ صارت مع فيدات. غيبتك عن وعيك وخبتك. مع فيدات هلأ؟ والله إذا بمسكوا لهالواطي. مراد بكفي، فهمنا. مشي الحال. اسمعوا لك، إذا أخوك مصطفى حكى معك شي ما بترد بوشه، عم تفهم؟ بس أنت وقفت بوشه كرمال نفس وجبتها على البيت لعنا لتحميها من فيدات. مشان نظر ليش أنا ما بصير رد بكلمة؟ ولك فيدات رح يدمر البنت. ولك أجدب، فرق كبير بيناتهم لأنه نفس هي اللي هربت منه ونظر هي اللي متمسكة فيه. بعدين أنا ماني عم قلك إنه رح نترك البنت بين إيديه، بس مو بالزور مناخدها. هي عنيدة وكرهانتك. هلأ منلاقي شي مخطط مرتب، عم تفهم مو؟ ايه بفهم انك رح توقف معي بهي القصة. طبعا أنا بدي واقف معك. يلا. ها؟ أجيت؟ إذا ما بربيك ما بيكون اسمي مصطفى. على مهلك، الموضوع انحل وما في لزوم تكبرها. إيه طيب، ما رح كبرها، ما في داعي. إيه بس بدي اقتله واخلص منه بقى. لمين طالعين انت واخوك؟ الخطف مصطفى. موضع عنكن. وبنت جميل ولك ما لقيت غيرها، بنته للزلمه اللي قوص لي اخي. كيف بتتجرأ ولك كيف؟ خلص اتركوا لك مصطفى كليلي، ما كنت تخلص جنان. اتركهم ها، مشان هالحيوان يروح ويرجع يخطفها لبنت جميل مرة تانية، بنت العدو تبعنا يعني. طيب قل لي شو عمل؟ مستحيل اتركها للبنت بين ايدين فدات رح تتدمر. ولك شو خصك؟ إذا هو مبسوط وهي مبسوطة أنت شو خصك؟ وانت شو بيعرفك؟ بركي انا حابب هالبنت، شو ما بصير؟ قال إنه حاببها ما؟ ها؟ معناتها سمعت صح.
اتركوني أخي اتركوني عليه لا اتركوني بعدوا عن طريق انت وياك كرمال الله بعدوا عني شو صار لك؟ يا ربي. اوه لك نفس يلي مو طايقينا انا وانتي ممكن تصير سلفتنا يا بنت. معقول هالحكي؟ بوس ايدك يا اخي، مو ظابطة، ما مندخل بيناتنا اعداء. تفضل. نفس، طاهر، يلا تعي معي، بدي اخذ رايك بشغله. شو هي؟ انت تعي ورح تشوفيها. انت امتى عملت هالأوضة الحلوة؟ مو لوحدي، في مين ساعدني طبعا. عن جد حلوة كتير، شكراً من كل قلبي. وانتو بشكركن كمان، بيناتنا شكر ولو. اختي، هي الأوضة قليلة على ابن اختنا. ماما، هي أحلى أوضة بشوفها بكل حياتي. طبعاً حبيبي، هي الأوضة أحلى وحدة. اهلين وسهلين. أهلين فيكم. تفضلوا تفضلوا. هي أوضة تيت. ايه طمنينا يا خانم، كيف لقيتوا البيت عجبكم؟ رح تعطونا ييت ما هيك؟ أسيه روقي على الجماعة. ايه شو ساوي؟ خايفة يكون في شي ببيتنا ما عجبهم وما يرضوا يعطونا ييت. لا ما تخافي، بيتكن وغرفة تيت مناسبين لحياة طفل، ومبين إنه عائلتكن مليانة حب كمان. مزبوط، نحن رح ننفجر من كتر ما عنا محبة. حضرتك سنية كليلي ما هيك؟ ايه أنا. مكتوب عندي إنك ما كنتي موافقة على هذا الزواج وما بدك ييت يعيش هون، مزبوط؟ صح، ما كان بدي. لا شو الكذب، بس من لما دخلت من هالباب بصفتها كنة العيلة وعروسة طاهر خلص الحكي، وبدي كل اللي عم يحكوا هذا الحكي يفهموا. نفس بنتي وابنها ييت حفيدي بيكون. الله حيو تيتي. واحد من أهم المراجع بالنسبة إلنا هو اللمعة يلي بعيون الطفل، وعيون ييت عم تضوي ضوي. هلأ بالإذن بدنا نمشي. خذوا راحتكم، أهلا وسهلا فيكم. شرفتونا، والله يعطيكم العافية. الله معكم، يسلمك. شرفتونا بأمان الله.
خدي الولد. شكراً كتير سنية خانم. لا تشكريني أبداً. قلت لهم هيك لما يشمتوا فينا الناس اللي برا، بس اللي بقلبي كلكم بتعرفوه، والله بيعرفوا. تعا حبيبي. تعا حبيبي. اوبا. حبيبة خلاص. قلبي خلينا ياكل. تركني. دخيل مصطفى قلبك حاجة الطيب خلاص. أنا. بعد عني. لك خلاص. شو رح تقول للمرشدة النفسية؟ بقلها أنا بدي أعيش مع أمي وعمو طاهر، كم مرة بدي أعيد هالجملة قدامك؟ خلاص بكفي خلصينا. هو بيعرف شو بده يقول لو ما علمتيه. طبعاً أكيد بعرف. رح تضل تعيد. ما بدنا ينسى شو بده يقول بكرة، لأنه ما بدي نكون بعاد عن بعض. بس هي الليلة رح نكون بعاد. أنا رح ضل عايش من بكرة معكم دائماً. حبيبي بموت بهالإصبع وبهاد بدي عضة. يا كليلي، كنت ناطرك هون يا قليل الشرف. شو مراد تعلمت هالحركات من أخوك طاهر؟ في شي ما عم بقدر أفهمه. ليش عائلة كليلي حطوا عيونهم على نسواني؟ هاتوا فهموني لشوف. طلع فيني ولاك، انساها لنظر أحسن لك، لأن ما رح تكون مرة لإلك. أنت متأكد؟ الكل ينزل السلاح. حبيبي شو بحبك. تعال هون لشوف. ليش بدك تبكي إذا بكرة أنا راجع طيب؟ أنا عم أبكي هلأ؟ ما تلمسني أبداً. بكرة بناخد الوصاية على ييت، ورح تتغير شروط اتفاقنا. أي مخلوق عم ينظلم بين إيديك نحن رح نخلصه منك. يكون بعلمك.
امتى رح نبلش؟ بابا عثمان، قلت لحالي بيجي مشان وقف جنبكن هون ونعيش الفرحة بعد ما تاخذوا وصاية ييت لألكم. ما قصرت شيخي، أهلا تسلم وسهلا. يا ابني طاهر. أهلاً وسهلاً يا بابا. حبيبتي انت. مرحبا. أهلين. تفضل. عمي أهلا وسهلا. الله يرضى عليك. تفضل ارتاح. شكرا شرف. لكم. شكرا شكرا. ادعي لنا. الله يوفقكم يا بنتي. نحن بالمحكمة روق أخي. عود. وين فيدات وييت؟ المرشدة النفسية طلبت إنه تتعرف على ييت قبل الجلسة، هو بغرفتها هلأ. مراد، طلع قدامك وبس ولا أحسن ما أضربك قدام كل هالناس. اهدى بقى، مو وقتها هلأ. بس الحق معهم، اختها لساتها بالمشفى وأبوها كمان بالحبس، وهي راكدة لتتجوز. مراد ما تطلع فيها، ما تعبر بنوب، ما تطلع. الحق أخوك، يلا تحرك. وضعه مو منيح ما. بابا عثمان، مثل ما حكيت لك على التليفون، نظر عنيدة كتير، ما في فايدة. تعرفوا شو بيقولوا الكبار؟ قول عمي. بدليل واحد فيكن تقنعوا 1000 شخص من الناس الفهمانة، بس الناس الجاهلة ما فيكن تقنعوها ولو معكن 1000 دليل. خلينا نكسب الوصاية بالأول وبعدين منحل هي. يا رب يا ابني. كيف بدك تحله لموضوع نظر؟ فهمني. رح طالع جميل من الحبس. كيف؟ ايه، لأنه نسوانه لازمهم زلمة. الزلمة قوصك بتطالعه؟ شو بس هو اللي قوصني يا نفس؟ وأنا؟ لا، بقصد الولد اللي رح نكسب وصايته بعد شوي ونطلع من هون نحن وياه. دخيل اللي قلبه من ذهب. المدعي فيدات صيار، وكيلته المحامية فضة بشار، المدعى عليها نفس كليلي، وكيلتها المحامية أسماء هوبالي. إيه. Dağların dumanlı hiç geçit vermez, dalgalar ağlı.